ده منتج جديد اسمه شير اوت، انا جربته قبل كده بس جربت منه طعم واحد المره دي. انا جايب منه الأطعم كلها. اول حاجه ده بطعم الدجاج او الفراخ. ده مش شيبسي، ده حاجه من فوق كده عامله شبه الشيبسي. ده شكلها طعم بعيد بعيد جدا، ده سعره 10 جنيه. طعم 10. ده بطعم كريمه بالعشاء، صور كريمه بالعشاء. ده اللي قبله طعم بعيد جدا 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 جدا. طعم 10. ده طعم الفلفل الحار. ده المفروض يبقى بطعم الشطه والليمون مش الفلفل الحار لانه كله ليمون. طعم 10. اهو ده بطعم الليمون الحلو، ما اعرفش يعني الليمون حلو بس من دول. اهو ده زي التاني كله طعمه كله ليمون. طعم 10 برضه. ده بطعم اللحم المشوي. ايه ده اهو. ده طعمه كلها بعيد قوي قوي. ده تصدق دي جه من بعيد قوي كده. لا تصدق طعمه حلو. ده جه من بعيد طعمه كويس. ده اديته 8 من 10. ده نخليه عشان انا عارف طعمه. طعم الباربيكيو المدخن. ده حد جاب ازازه باربيكيو كده وقام رششها عليها. بس التحفه عشان بحب الباربيكيو بس. دي بقى احلى طعم فيهم من غير ما افتحه. هو الوحيد اللي مظبوط. اني دوقته قبل كده برضه. الوحيد اللي مظبوط فيهم والله. طعم الفلفل الحلو مودي الشيبس في حته تانيه.